برشا مجهود ذهني، برشا مجهود بدني، يتطلبوا برشا عطاء، وما ان احنا في اخر الموسم ça peut arriver les blessures، bon، surtout على des chocs. الحمد لله اللي عندنا groupe de qualité، اللي اليوم اوليفيه ما لعبش، اللي هو c'est un joueur de calibre كبير. عربي جابر زاد كيف كيف. هذوما ان شاء الله نسترجعوهم في المسابقات القادمة ونكونوا performants اكثر. Bonne chance. اللي نامنوا بالحظوظ نتاعنا، كما قلت، الكون الموسم الفارط CRB عطات تشويق في البطولة وعطات enjeu، خلات اللي كانوا محظورة تنافس لاخر وقت مع الترجي. السنة الغادي، السنة هذه زاد كيف كيف، نحبوا نعطيو تشويق زي كما قلت لك في البطولة هذه. On croit في les qualités نتاعنا jusqu'au bout. كل ماتش نحاولوا ناخذوا منه ال maximum وكهو ناخذوا. عملنا match Champions League طويناه، جينا championnat خذينا منه ال maximum، توا نلتفتوا اللي جاي، برشا برشا عزيمه، برشا volonté. Coach.